السلام عليكم ورحمة الله. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. إن شاء الله في الفيديو ده هتكلم معاكم عن أهم وأقوى 4 طرق لحماية الأطفال والرضع من فيروس دلتا بلس اللي منتشر حاليا في معظم دول العالم. في بداية الفيديو هجاوب على سؤالين مهمين جدا بنسألهم الفترة دي. هو فيروس كورونا ممكن يصيب الأطفال والرضع والأطفال حديث الولادة؟ وهل ممكن يسبب لهم مضاعفات قد تصل إلى الوفاة؟ والسؤال الثاني هو ايه اعراض دلتا بلس عند الاطفال والرضع؟ وفي اخر الفيديو ان شاء الله هنتكلم عن اهم 4 طرق لحماية الاطفال والرضع من فيروس دلتا بلس، فتابعوا معايا الفيديو للاخر. بداية، معروف ان الاطفال بيجيلها فيروس كورونا من بداية الموجة الاولى والثانية والثالثة. في اطفال فعلا جالها كورونا وفي اطفال اتحجزت في المستشفى، وانا هكلمكم من الخبرة العملية في المستشفيات اللي انا اشتغلت فيها. في اطفال فعلا كانت بتتحجز بكورونا واشتباه كورونا، وفي بعض الاطفال لما بنسحب لهم المساحات بنلاقي فعلا المسحه ايجابيه وبيكون عندهم كورونا. طب في اطفال بتموت من الكورونا، في لو الاطفال دي مناعتها ضعيفه زي الاطفال اللي عندها سرطان او امراض مناعيه فعلا مش بتقدر تقاوم المرض، وبيكون المرض سبب في وفاه الاطفال دي. برضو الأطفال حديث الولادة، في الأمهات اللي بتكون حوامل في الشهر الثامن أو في الشهر التاسع وبيتثبت إنها عندها كورونا، بتتحجز في المستشفى عشان تولد في المستشفى، وبعد الولادة بناخد البيبي ده بنسحب له مسحة عند الولادة وعند 7 أيام وعند أسبوعين. وتقريبا كل الحالات اللي كانت معانا كل المساحات كانت سلبية، يعني الأمهات اللي كانوا إيجابيين أثناء الحمل، البيبيهات اللي اتولدت كل اللي احنا شفناهم كان المسحه بتاعتهم سلبيه. طب في اطفال نيونيت او اطفال حديث الولاده بيجي لها كورونا؟ في اطفال جات لنا عند عمر 12 يوم وعند عمر 18 يوم وكانوا مسحتهم ايجابيه، بس دول جايين بيها من بره، يعني الطفل واخد الفيروس ده او يعني لقط العدوى دي من حد من بره مش من مامته. فمعنى كده فعلا ان فيروس كورونا بيصيب الاطفال وبيصيب الرضع وبيصيب حديث الولاده، ونسبة الشفاء الحمد لله بتبقى أعلى من الكبار، لكن بيحصل وفيات للأطفال فعلا اللي هي بتكون مناعتها ضعيفة. يعني لو فيروس كورونا أو أي فيروس خطير شوية بيتسبب في الوفاة بسبب نقص مناعة الطفل ده. فده إجابة أول سؤال اللي هو هل الكورونا بتصيب الأطفال والرضع وحديث الولادة؟ الإجابة نعم، والمضاعفات قليلة وقد تصل إلى الوفاة في حالة الأطفال اللي هي مناعتها ضعيفة. طيب السؤال الثاني، دلوقتي بدأ ينتشر تقريبا في كل دول العالم اللي هو التحور جديد من فيروس كورونا اللي هو الدلتا بلس. ده تحور جديد فعلا من فيروس كورونا، لان احنا عارفين ان الفيروسات دايما بتتحور، يعني من وقت للتاني اي فيروس ممكن يتحور زي فيروس الانفلونزا. احنا عارفين ان احنا كل سنة بنيجي في دخلة الشتاء بناخد مصل الانفلونزا. المصل بتاع السنة دي غير المصل بتاع السنة اللي فاتت غير المصل بتاع السنة الجاية، ده لان كل سنة الفيروس بيتحور. كذلك فيروس كورونا كل شوية بيتحور، في منه كان سلالة اسمها كابا، وبعد كده في سلالة اسمها دلتا، وفي الوقت الحالي في سلالة اسمها دلتا بلس. فعلا بدأت تنتشر في كل دول العالم. في بعض الدول العربية المنظومة الصحية بتاعتها انهارت لأنها مش قادرة تقاوم الفيروس ده. طب إيه بقى أعراض دلتا بلس؟ احنا طبعا عارفين ان فيروس كورونا اول ما بدأ يظهر كان بيبدأ يظهر باعراض، ومع كل موجة بيظهر اعراض جديدة، لكن ممكن تكون الاعراض متشابهة. يعني انا ممكن في الوقت الحالي يجي لي حد بسخونية، وده حصل فعلا في العيادة من كام يوم، جالي حد درجة حرارته عالية وفعلا بنسحب له تحاليل مبدئية بنلاقي فيه ضعف في المناعة، فبنقول فيه اشتباه كورونا. فوارد ان الطفل يجي في الوقت ده بالاعراض اللي كانت قبل كده، اللي هي المتعارف عليها: ارتفاع في درجة الحرارة، كحة، صعوبة في التنفس. بعد كده في الموجة التانية لقينا فقد حاسة الشم والتذوق لو الطفل كبير شوية وهيقدر يوصف. بعد كده لقينا في اسهال وترجيع، وده ظهر في الموجة الثالثة فعلا. كانت الاطفال بتيجي من الصفية، الطفل يجي خلال يومين بيسهل 10 مرات وبيرجع 10 مرات، نلاقيه دخل في جفاف نوديه المستشفى يسحب مسحة نلاقيه ايجابي للكورونا. الموجة الثالثة كانت معظمها نزلات معوني. طب الدلتا بلس بقى بدأ يظهر بحاجات جديدة، بدأ يظهر بمشاكل في العين، بنلاقي الطفل بيشتكي من التهابات في عينه. بدأ يظهر بمشكلة في السمع، حضرتك هتلاقي الطفل دايما بيشتكي من السمع، تيجي تكلميه ما يردش عليكي، دي برضو من أعراض دلتا بلس. احساس بالغثيان، هتلاقي طفلك دايما على طول يقول لك انا عايز ارجع، مش يوم ولا يومين، ده ممكن يقعد اسبوع كل شويه يقول لك انا عايز. احساس بالترجيع ده من اعراض دلتا بلس.
كذلك برضو احساس ان الطفل رافض ياكل، دايما تيجي تقدمي اكل لطفلك يقول لك انا ماليش نفس ان انا اكل. هتلاقي طفل دايما بيشتكي من هذلان والضعف وتكسير في جسمه، كل ديت من اعراض دلتا بلس. ودلتا بلس زي ما قلنا ده لسه سلالة جديدة بدأت تنتشر الفترة دي، ومن المتوقع مع دخول فصل الشتاء يعني من الشهر الجاي واللي بعده ان الاعداد تزيد، وبدأت تنتشر في معظم الدول. ودلوقتي تقريبا كل العالم مترقب ظهور الموجة الرابعة من فيروس كورونا. يمكن احنا دلوقتي الجو حر لسه شوية، احنا في شهر 8، يعني انا الفيديو ده بصوره اهو في شهر 8. على شهر 9 أو 10 متوقعين فعلا إن الأعداد تزيد، سواء بالموجة الرابعة من فيروس كورونا أو من ظهور الدلتا بلس، لأن الفيروس ده بيهدى شوية مع ارتفاع الحرارة، لكن هو فيروس يعني بيميل إن هو بينتشر قوي في درجات الحرارة المنخفضة، فمتوقعين إن الأعداد تزيد الفترة الجاية. طيب ده كده إجابة السؤال الأول وإجابة السؤال الثاني. السؤال الأخير بقى أو اللي هو عنوان الفيديو: إيه هي أهم 4 طرق نقدر نقوي بيهم مناعة أطفالنا ونقدر نحمي أطفالنا من الإصابة بفيروس دلتا بلس؟ أول طريقة لحماية طفلك من فيروس دلتا بلس هو تقوية المناعة. المناعة هي أهم وأقوى سلاح لمواجهة فيروس دلتا بلس الجديد المتحور. وتقوية مناعة الأطفال والرضع هنتكلم عليها من البداية، أي من الرضاعة الطبيعية. يعني لو حضرتك لسه والدة ومفيش مشكلة من الرضاعة الطبيعية، حضرتك رضعي طفلك رضاعة طبيعية، لأن الرضاعة الطبيعية أهم حاجة لتقوية مناعة الأطفال والرضع وحديث الولادة. رقم 2 لتقوية مناعة الأطفال: التطعيمات في ميعادها. حضرتك ادي لطفلك تطعيماته في ميعادها، سواء تطعيم الشهرين أو ال4 شهور أو ال6 شهور أو السنة أو السنة ونص. يمكن احنا دلوقتي الكورونا عامله لنا ذعر في العالم كله، لان من حوالي سنه يعني في الموجه الاولى او الثانيه ما كانش لها تطعيم، فكانت عامله ذعر للعالم كله. وكذلك دلوقتي التطعيم في ناس بتاخده وبيحصل منه مشاكل، او في ناس بتاخده ومع ذلك بيجي لها اصابه، لان التطعيم لسه برضه تحت الدراسات ان هو هيحمي حمايه كامله ولا لا. اما تطعيمات الاطفال كلنا عارفين ان تطعيمات الاطفال بتحمي الطفل من شلل الاطفال، بتحمي الطفل من الحصبه، فضروري ان حضرتك تدي لطفلك تطعيماته في ميعادها، لان ده هيقوي مناعته. تالت حاجة التغذية الصحيحة. لازم عشان تقوي مناعة طفلك تغذيه غذاء صحي، تأكليه فاكهة كتير، تأكليه خضار، لأن الفاكهة بتحتوي على مضادات الأكسدة، وكذلك الخضار بيحتوي على الحديد، ودول مهمين جدا في رفع مناعة الأطفال. لازم تأكلي طفلك برضو أسماك وبيض وزبادي، كل الحاجات دي بتقوي مناعة الأطفال. برضو عشان تقوي مناعة طفلك لازم تعودين ينام نوم كافي. طفلك ينام من 6 ل 8 ساعات بالليل، وممكن ينام ساعة أو ساعتين قيلولة، فالنوم الكافي بيقوي مناعة الأطفال. برضو عشان تقوي مناعة طفلك عوديه يمارس رياضة ولو المشي، بس في مكان مفتوح طبعا عشان القلق اللي احنا فيه. يبقى رقم 1 عشان تقدري تقوي صحة طفلك وتحميه من فيروس دلتا بلس الجديد تقوية مناعته. رقم 2 النظافة الشخصية. عودي طفلك دايما يغسل ايده بالميه والصابون لمده 30 ثانيه. قبل ما ياكل يغسل ايده، بعد ما ياكل يغسل ايده، لو جاي من بره عوديه يخش يغسل ايده، لو هو خارج بره ممكن تديله كحول ايثيلي. دايما حضرتك عقمي الاسطح والاوكر في البيت بكلور لميه، يعني دايما اهتم بتعقيم الاسطح في البيت، لان النظافه الشخصيه دي بتحميكي من الاصابه بفيروس دلتا بلس وبتحمي طفلك كذلك. رقم 3 التباعد الاجتماعي. مهم جدا جدا يا جماعة التباعد الاجتماعي. يمكن احنا دايما بنقول الكمامة رقم 1، فكتير من الآباء والأمهات أنا هلبس ابني كمامة ازاي؟ لو ابنك أقل من 3 سنين ما تلبسوش كمامة، لأن ممكن يختنق منه من الكمامة وتسبب له مشاكل. فوق ال3 سنين عادي ممكن تلبسي كمامة هو خارج معاكي، بس دربيه لما يلبس الكمامه ما يتنوش يحط ايده من جوه الكمامه ينقل لنفسه اي ميكروبات او حاجه. حط الكمامه لما يجي يخلعها ما يخلعهاش من هنا، يخلعها من على ودانه. لو هو طفل كبير وهي ساعه او ساعتين ويشيل الكمامه، مش زيه زي الكبار. لكن سهل ان حضرتك بلاش ناخد الاطفال بره البيت لو مفيش داعي. دايما عودي طفلك محدش يبوس الاطفال من الفم او من الخد. يمكن احنا دلوقتي منتشر طبعا دلتا بلس، وحاليا منتشر برضو مرض الهربس اللي بيجي عن طريق البوس والتقبيل، فامنع ان اي حد يبوس طفلك نهائيا، سواء طفل رضيع او طفل كبير. عودي طفلك لو لقى حد كبير بيعطس او تعبان يبعد عنه. عودي طفلك لما يلاقي اي في مكان ازدحام او الكلام ده او في مدرسة يبعد عن التجمعات دي كلها. دايما في الفترة اللي فيها انتشار لفيروس دلتا بلس او فيروس كورونا بلاش ان احنا نتبادل الزيارات كتير، ولكن نهتم بالتباعد الاجتماعي.
تمام، لان ده مهم جدا عشان نحمي اطفالنا من الاصابه بدلتا بلس. رقم 4 من أهم طرق لحماية طفلك من الإصابة بدلتا بلس إن دايما عودي طفلك يشرب سوائل دافية كتير، بالذات في دخول فصل الشتاء. عوديه يشرب ينسون، حلبة، كراوية، نعناع، تيليو، جوافة. كل الحاجات دي كويسة جدا، بتساعد إن الجهاز التنفسي بتاع الطفل يبقى كويس وما يبقاش عرضة إنه يلقط أي ميكروب من بره. وده كده الفيديو بتاع النهاردة اللي كلمتكم فيه عن مرض دلتا بلس المنتشر حاليا في كل دول العالم. اتكلمنا في بداية الفيديو، جاوبت على سؤال مهم: هي الأطفال والرضع والأطفال حديث الولادة بيجي لها كورونا ولا لأ؟ وإيه المضاعفات اللي ممكن تحصل وهل ممكن تسبب الوفاة ولا لأ؟ واتكلمت في الجزء الثاني عن إجابة السؤال الثاني اللي هو إيه هو أعراض دلتا بلس المنتشر حاليا بين الأطفال والرضع. وفي آخر الفيديو كلمتكم عن أهم وأفضل وأقوى 4 طرق لحماية أطفالنا من فيروس دلتا بلس المنتشر حاليا في كل دول العالم. يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زرار الجرس علشان يجيلكم تنبيه بكل الفيديوهات الجديدة أول بأول. وفي آخر الفيديو إن شاء الله هيطلع لكم على شاشة النهاية في سلسلة كاملة متكلم فيها عن كل ما يخص الكورونا، متكلم فيها عن الأطفال والكورونا وإزاي نحمي أطفالنا من فيروس كورونا والحمل والكورونا والرضاعة الطبيعية والكورونا. لو عايزين تقروا أو تشوفوا معلومات أكتر عن الفيروس ده تقدروا تبصوا على السلسلة وتشوفوها. وأشوفكم على خير في الفيديو القادم بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.